سؤال: تعرف ان العربية دي في الستينات كان ممكن انتاجها يفوق انتاج تويوتا؟ بس كده، تعرف ان العربية دي جودة صناعتها كانت من احسن العربيات اللي كانت موجودة؟ ومش بس كده، ده كان ممكن الجودة بتاعتها تفوق عربيات ألمانية ويابانية كتير. النهاردة هكلمك عن الفيات ال 1300، العربية الشديدة، العربية العجوز، العربية التقيلة، العربية اللي بتستحمل، اللي فعلا العربية دي لحد النهاردة شايلة وثابتة. سنة 1960 الرئيس جمال عبد الناصر قرر ان هو محتاج يعمل عربية تكون مصرية 100%، وخلى المصانع بتاعتنا تنتج عربية تكون بمكونات مصرية. لجأ ساعتها لبعض الموديلات اللي كانت منتشرة وبس يحط عليها تعديلات مصرية زي الفيات ال 1300. المصنع ده اتعمل في حلوان وكان بيعمل العربية بمكونات محلية وصلت ل 60%، رقم كبير مش صغير. العربية الواحدة كانت بتوصل تمنها ل 1800 جنيه. في الستينات ده رقم كبير، ستينات ال 1800 جنيه دول ممكن تشتري بيهم شقة في الزمالك، مش ببالغ. العربية دي كانت أرقامها مقارنة بأن هي تصنيع محلي كانت كويسة. العربية دي كانت بتطلع 55 حصان طالعين من موتور 1300 سي سي 4 سلندر، فتيس 3 سرعات، حاجة قليلة، بس العربية كان فيها عزم دوران كويس. وكان ممكن يا سيدي تشد لك مثلا 3 تروسيكلات ورا بعض وتجر عربية. فكانت عربية على قد الإيد وكويسة وتنفع تبقى بداية. العربية دي أول لما نزلت اتباع منها 24,000 وحدة على مدار 5 سنين. الأرقام دي تعتبر برضو أرقام كويسة، مش واو بس برضو ستيل أرقام كويسة مقارنة بأن هي أول عربية تتصنع محليا. مش بس كده، العربية دي كانت شديدة جدا، كانت بتتحمل ظروف قاسية جدا. العربية دي وصلت لدرجة إن هي كان ممكن تسيبها في الصحراء وترجع تلاقيها زي ما هي. والدليل على كده لحد النهارده العربية دي بعد شوف كام سنة عدت عليها وما زالت شغالة، ولا بتقول أي حاجة، تعدلها بس تظبط لها مسمار وتكرك لها شوية وتغير عجل وشغالة، ما بتقولش لأ. طب إيه اللي حصل؟ إيه اللي يخلي شركة زي دي تقفل؟ أو لو العربية فيها المواصفات الحلوة دي إيه اللي يخليها تقفل؟ الإجابة للأسف ما ممكن نقول نص منطقية. المصنع ما قدرش يواكب التطور التكنولوجي، وفضل زي ما هو بينتج العربية من سنة 60 لحد 2009 وقت ما قفل تقريبا بنفس المواصفات. حصل تغييرات بسيطة لكن مش اللي يخليها تقدم عربية فعلا للسوق في مصر في الوقت دوت، ومع تطور التكنولوجي ومع العربيات الجديدة اللي بتخش. ده غير ان المصنع ابتدت تقابله مشاكل ماليه كتيره وما قدرش ان هو يواكب ومبقاش فيه استثمارات داخله ليه، فابتدى انه المصنع يقفل تاني. لكن الشاهد مؤخرا ابتدت تبقى فيه بعض الجهود من الحكومه ان هي تساعد وتدعم المصنع وان هو يقوم تاني. وبالفعل شفنا شويه عربيات ابتدت تطلع نماذج مصريه حتى ولو موديلات اجنبيه وتتجمع في مصر بامكانيات وايد عامله مصريه، وده في حد ذاته شيء كويس وشيء يشرفنا كلنا. ممكن يكون ال 1300 قصة وانتهت، بس مصنع النصر هيفضل طول عمره قصة مش هتنتهي، بل بالعكس هيفضل كل الأجيال اللي كانت موجودة سواء بقى جيل الثمانينات أو جيل التسعينات أو قبل كده هيفضل ليه علاقة بالعربيات بتاعة نصر. وسؤالي ليك: لو افترضنا إن العربيات دي موجودة، تقدر تخليها عربية كلاسيك وتشتريها بمبالغ مالية كبيرة؟ يعني انا مش شايف ان هي بصراحة احسن مثلا من الكاديلاك، انا كداب جدا بس مش مهم، بس فعليا هي عربية كلاسيك. سؤالي ليك بقى: تشتري عربية كلاسيك نصر 1300 وتخليها واقفة في الجراج كده تعتز بيها، ولا ملهاش لازمة؟ يا ريت لو تقول لي في التعليقات ايه رأيك في العربيات بتاعت نصر، ولو انت بتبص لها برضو نظرة كلاسيك زي كده ولا لا. ولو انت عندك اي افكار او اي مقترحات لفيديوهات جديده يا ريت لو تقول لي وقول لي رايك. ما تنساش لو عجبك الفيديو دوس لايك واعمل سبسكرايب، هيساعدني كتير قوي عشان افضل اعمل لك فيديوهات. شكرا.